تريد الوادم تحبك وتحترمك وتتمسك بيك وراح يبقون طول العمر يذكرونك بالطيب، لازم تكون حكايتك وحده وما تصير اثنين. فهمت بويه؟ اي بويا، شلون تصير كلمة الرجال اثنين؟ بس ما تغلط كلامها، انزمها يا ابويا. ليش حبوبه؟ انا ما يوم خلفت بحكاية، مو كل صابعك سوا حبوبه. ما اقصد عليك يا ابويا. لا بويه، احنا مو كل حكاية نذبها براس المرة. انت لا تنسى بويه انه المرة من عندنا وبينا، وهي نصف المجتمع، ولما المرة بويه كان لا صرت انا ولا انت صرت ولا العالم هاي والكره الارضية صارت. يا علي بالحسن الله، يما نور. ها عمه. انا ماشية اشوف رجلك بيت السعف، شو اليوم ضيش خلقه ما ادري شبيه. زين كمل انت الحشيش مالك شنو، تعالي عينش على خيتك. صار عمه، هي غير مثل اختي. يا عافية. ها يما. انا رايحة البيت السعف اشوف اخوك. اي يما، روح الله وياك. حاله. اي يما. عينش على مرت اخوك، خاف تنقرص شي. كمل الحشيش مالك شنو، تعالي ما وصلت بعد امك. ساي الحية وين القاها؟ عذراء، عذراء. ها خيي. انا كم مرة محذرتك قالت لك هنايا لا توصلين، مو تدرين باخوك ما يقبل؟ ها خيي، انا شو مسويه؟ شنو السالفة؟ خايبة، شنو شو مسوي؟ انت تدورين على كتلك شلون ما كان. انا وين خيي؟ ما لا بالك. كانت مو تدرين هاي القاع مديوسه والوادم رايحة وراده منه. نويرة خيي، انت مو تدرين بي انا احب سويف، هلبت يفوت من انا واشوفه. اوقف خيه، انا اذا درى زلمت بهذا الحكي يطلقني. لا خيي، انت شلك غرض؟ على قولتك انا شلي غرض، روحي كملي شغلك. اظن هذا صوت سويف. يما عليوي، ايش مالك اليوم ضيش خلقك؟ ما عاجبني وضعك. يما حالم حلم مو زين. خير ان شاء الله يما. حلم مو زين كلش. سولف لي يا يما. مو وقته. الله مو يكفينا وقته، الشر ان كلش شاء مو الله. وقته. يما شاي ما دام ما تريد تحكي لي الحكي وانا بالي يمك ضال. انا يما ماشية للبيت، وانت من تخلص مرتك واختك جيبهن وتعال وراي ان شاء الله. ماشي يما، روحي للبيت، الله وياك. هسه مني خلصين انا اجيبهن ان شاء الله. يا علي، يلا يما سلم عليك. الله وياك يما. خي انا رايحة البيت السعف. آخ حن لك، أنا حن لك. ليش اعطيتينا ظهرك؟ شو شنو اعطيك ظهري؟ هم زين شفتك وتذكرت اكو ناس تنتظرك. والله يا ابوي جيت اشوفكم، فهسه انا عندي شغل والحلال ما حد له، فانا اترخص بما الله. يا كان شنو هذا اجى شافني اترخص واترخص، وهذا الفالح بي، خل اروح اشتغل احسن. انا غلام ابوي وما واحد عاين عليها. اقول للوادم رايحة راده تعاين عليها، يقول لها ما واحد عاين عليها. ابويا لا، اجا وقتك. وين؟ اجا وقتك، اجا وقتك.